هذا المشروب يساعد على علاج ضيق التنفس، السعال، والحماية من البكتيريا والفيروسات. سنحتاج إلى نصف لتر من الماء. نصب هذا الماء في وعاء، ونضيف ملعقتين من السكر. سنحتاج الآن ما يعادل 200 غرام من الثوم. الثوم يساعد على حماية الجهاز التنفسي ويعالج التهابات أيضا. نقطع الثوم إلى قطع صغيرة. نضيف 50 غرام من الزنجبيل، ونقطعه كذلك إلى قطع صغيرة. العنصر الأخير هو المركم. نضيف ملعقة كبيرة من الكركم. الآن نقوم بإضافة الثوم إلى الماء ونقوم بغليه. بعد ذلك نضيف الزنجبيل ونغطيه، ونتركه على نار هادئة لمدة 5 دقائق. ونضيف في الأخير الكركم. قم بخلط المكونات جيدا، ونضعها على نار هادئة أخرى لمدة 5 دقائق. قم تصفية المشروب ووضعه في وعاء محكم الإغلاق. يمكنك أن تضيف ليمونة. نحتفظ بالخليط في ثلاجة، وخذ منها ملعقة واحدة بالصباح والثانية في المساء. عطري التعليقات بالصلاة على